انا لو منك استقيل. شنو هذا عيط عليك ولا رئيس برلمان؟ ترى لو ما اصواتكم كان سالم العيساوي بمكانه. حساسة عنده حظوظ احسن منه. بعدين لاحظ شغله، عدنان فيحان طول العركه قاعد يضحك ولا تدخل ولا سوى شيء. تقوم فاكك بيناتهم، هديهم زملائك اثنين بالرئاسه، ما سمعنا لك حس. لو خايف من يطلع صوتك فيسمعوك الامريكان فيتذكرون يشيلوك من المنصب. المهم اكو جملة لفتت انتباهي، والله عيد لي جملة فرهاد من قبل تقب العطبه. رئيس مو هذا ما اتفاقنا، هذا مو كان. اضيف الفقرة. ما هذا ما وان ما راح اصوت، احنا ما راح. هذا مو كان اتفاق. انا ملزم بالنظام الداخلي سيادة النائب. عزيز انتم متفقين؟ وعلى شنو اتفقتوا؟ غير المفروض هي عملية ديمقراطية والبرلماني الى كيانه وخياره؟ لا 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 لا، معقول النواب ما يصوتون مثل ما هم يريدون ويصوتون على شيء اتفقوا عليه قادتهم؟ وبرمضان؟ رمضان شو عليه؟ اصلا هاي الجلسة قبل رمضان. اذا هيك لعد معقول النواب يصوتون وفق رغبات قاده الكتل وبشعبان؟ سويت لك اياها حتى بس. كلش حلو البرلمان. عضو البرلمان ياخذ راتب من ميزانية الدولة حتى يسمع الكلام، رايه يحطه بالكافتر يا حبيبي.